السلام عليكم. اليوم لقيت ضيطه الحيحه في الفيسبوك، في الجروبات، في كل شيء كيجري على هذا الجديد ديال القانون ديال 2020 ديال 1 مارس 2020. والاخوان اللي معروفين يعني بالنزاهه ديالهم وبالمعلومات الجيده راهم حتى هما كيلونسيو دي فيديو، يعني ما عندي ما نقول لكم تبارك الله عليكم. سورتو النقطه المهمه اللي كاينه هي اللي في هذا القانون الجديد دابا، لان القانون خرج ولكن كيكونوا ديما كيجيو من بعد منه عاد كيجي واحد الطريقه ديال التطبيق ديال القانون. هما عارفين المانيا بان عندهم واحد المشكل ديال التعطر في الادارات، هذه معروفه سورتو في قضيه ديال الفيزا. الوغ بالنسبه لهذا القانون الجديد بغاو يسرعوا هذا الموضوع هذا. باش يسرعوه داروا واحد اول حاجه كنت تكلمت على فيديوهات اخرين انهم غادي يديروا كيقول لك دي بول يعني كي بحال مراكز ديال مكاتب الاجانب اللي غادي يكونوا تقريبا في كل ولايه، يكونوا على الاقل 10 في كل ولايه. هاد المراكز خاصين بهذا الشيء، يعني غيتخصصوا في هذا المجال ديال الناس اللي باغيين يجيو يخدموا ولا تكوين مهني ولا شوف هاد الحوايج هادو، يعني يخلي اصلا هذا الاخرين المكتب الاجنبي يبقى متخصص في المجال ديالو، ولكن هاد المراكز هادو اللي غيكونوا سونطرال، يعني كي بحال مثلا ديال ولايه بايرن سمعت بحال فاتحين واحد كبير في نورنبرغ، وكل ولايه قال على الاقل فيها شي 10 على الاقل غيكون فيها 10 في كل ولايه. راه حسبوهم راه 116 ولايه، راه اكثر من 160 مركز، وكل مركز راه فيه واحد العدد كبير ديال الموظفين، يعني داكشي اللي خدامين فيهم شحال هادي، لان سورتو بحال هاد الادارات هادو ما كيبغوش يخدموا اي واحد في هاد الادارات، كيبغوا واحد اللي يكون بالضبط دارس شي حاجه ديال الفيرفالتون، يعني هادشي ديال الادارات، الدراسه ديال الادارات وداكشي. المدارس عمل شي مدرسه اداريه ولا تكوين في هادشي باش يخدم فيها. على كل حال ما نطولش عليكم بزاف. اللي سميتو طلبوا مني بزاف ديال الناس شنو رايي في هذا الموضوع. واخا انا هاد الايامات مابقيتش كندير فيديوهات بزاف بحكم العمل، والله ما كاين الوقت، ولكن غادير. المهم درت الابحاث ديالي حتى انا لقيت الجديد، كاين جديد هنا كيقول لك بان مثلا باش واحد السيد مثلا تزرب ليه الفيزا قال لك ولاو دخلوا حتى المشغل دخلوه في المعمعه. دونك داك المشغل خصو يتواصل مع مكتب الاجانب، كيعمل لهم واحد الوكاله سميتو داك الشاب ولا الشخص اللي باغي يجي يخدم حتى هو كيعمل وكاله باش اسمهم المكتب الاجانب هو اللي كيتحكم داك الدوسي. راه كيشدوا له دوسي ديالو، كيطلبوا الوراق وبزاف ديال الحوايج، كيطلبوا حتى شي ضمانات من المشغل، لان باش يعرفوا بان داك المشغل معقول، لان بيان سور خصهم يزيروه بشي ضمانات. الا ما زيروش ضمانات غيولي اي واحد عنده اي شركه يقول لهم نجيب 20 30 واحد ويبقى يجيب في عباد الله يحرقهم هنا. الوغ هما كيطلبوا شي ضمانات، خص داك سميتو الشركه تعطيهم بعض الضمانات اللي كيطلبوا منها، وكما قلت لك واحد التوكيد باش هما كيتكلفوا بملف، كيشدوا داك الملف، كيطلبوا الوراق ديال داك السيد اللي غادي يشتغل، الوراق من الشركه على حسب المهنه اللي غادي يشتغل هذاك السيد، هما كيتكلفوا كيدفعوهم لوزاره الشغل. ما بقاش ديك القضيه ديال الاسبقيه ديال يعني يسبقوا يجي خدمه يسبقوا واحد اخر اللي ولد البلاد ولا هذه يحيدوها، ولكن ضروري خص وزاره الشغل اجي نشوف ابات تدرس الملف وكتعطيهم الاوكي. الوغ ملي كتعطيهم الاوكي في هذه اللحظه هذه اش كيوقع؟ داك المكتب الاجانب، داك المركز ديال المكتب الاجانب اللي عنده الملف كتجي الاوكي من وزاره الشغل، عنده واحد الاجل ديال 3 الاسابيع، يعني باش يطلب لك باش يدير لك رونديفو في القنصليه. هو اللي كيدير لك رونديفو في القنصليه كيتصلوا بك، قلت لك واحد الاجل ديال 3 الاسابيع، كيتصلوا بك القنصليه وكيعطيوهم الفرقه باش يموا، يعني واحد موافقه مبدئيه، يعني كيقول لهم بان حنا راه موافقين ان داك السيد يجي. الوغ كيعطيو الموافقه المبدئيه وكيتصل بالقنصليه وكيطلب الموعد يكون زربان، والقنصليه كتتصل بالشخص وكدير معاه موعد، وملي كيدفع له دوسي ديالو يعني في 3 الاسابيع كيدفع له دوسي ديالو، غير كيحط عنده لو دوسي عنده واحد الاجل ماكسيموم 3 الاسابيع باش القنصليه تجاوبو. يعني الا جينا نحسبوها 3 اسابيع 6 اسابيع، يعني الاخرين كيتصلوا بالقنصليه كيقول لها الله ديري ليه رونديفو في 3 الاسابيع، كيديروا ليه رونديفو ماكسيموم 3 الاسابيع، خصو يكون عنده رونديفو. ملي كيجي داك لو رونديفو ديالو كيدفع له الدوسي ديالو. الوغ لو دوسي ديالو راه ديجا سميتو مكتب الاجانب صافت له الموافقه، يعني ما غاديش يعاودوا يرجعوا ليه يسولوه،
دونك كيبقى القرار الاخراني في القنصليه. القنصليه كدرس الملف خصها في 3 اسابيع تجاوب. دونك الا جينا نحسبوها تقريبا 6 اسابيع خص الواحد يكون صافي خرجت ليه الفيزا ديالو باش يطلع الا كانوا اوراق كاملين. وهذه الحاجه الاولى اللي اللي دايره دابا بوم في هذا القانون. كيتكلموا على كيقولوا فاخ كافته وكيديروا الخدمه وداك الشيء. ما فرقوش ما بين واش اللي غيجي يخدم او اللي غيجي يدير تكوين مهني، ولكن على حسب المعلومات اللي عندي واحد الشخص قال لي بان المشغل ديالو كان بغى يدير تكوين في هنا، واحد مغربي لان بزاف كيتواصلوا معايا. الشركه اللي بغات دير ليه الاوسبيلدونغ في المانيا، المشغل اتصل بمكتب الاجانب وطلب منهم يسرعوا الوتيره. اونتر بارونتيز هاد تسريع الوتيره عن طريق هاد المركز هادي ماشي فابور. المشغل كيخلص 411 اورو عليك باش يدير هاد القضيه ديال 6 سيمانات 3 في 3. الو المشغل كيخلص عليك 411 اورو، وانت ملي كتمشي تدفع الفيزا كتدفع 75 اورو. دونك هذا هو لو كو اللي غادي الكوست، يعني المصاريف اللي غادي تقام على هذا تسريع الملف. غير هو خص المشغل يدير معاك حتى هو مزيان، والا كان باغيك غيجرك. دونك هنا فين كتبقى داك القضيه ديال خصك شي مشغل مزيان، خصك دير ان بون اونتروتيان، خصو يعرفك، خصك تعجبو، خصك تعطيه ملف مزيان، خصك توريه لي بوين فور ديالك باش هو يتشبت بك ويقول اوكي باغي نخسر واحد 411 اورو المهم باش نجيبو، لان هذا السيد هذا هو اللي غيناسبني في الشركه ديالي. وكما قلت لكم هنا كاتبين في داك الشيء اللي قريت، كاتبين فاخ كرافته يعني الناس اصحاب الخبره وداك الشيء، ولكن واحد الشخص قال لي بان هو جاي يدير تكوين مهني والمشغل ديالو لهذه القضيه 411 اورو خلص عليه وراه جاب. دابا ندوزو النقطه الثانيه ديال الاناكينو ديال الاعتراف بالشهادات الشواهد. المهم الاعتراف بالشهادات حتى هو داروا ليه واحد النقطه. الا جينا نشوفوا الصفحه ديال الرسميه ديال اللي حد درس الدوله الالمانيه اللي سميتها اناكينو، سميتها اناكينو ان دويتشلاند، راه ديجا حطيتها في الجروب شحال من مره. اناكينو ان دويتشلاند راه كاتبين على هذا الموضوع هذا، كاتبين بان الى مثلا بغيتي تسرع سميتو الاناكينو الاعتراف هو يكون بنفس الطريقه. يعني المشغل خصو هو يتكلم مع المكتب الاجانب داك المركز المركزي اللي خاص بهذا الشيء، وهذاك هو اللي كيتواصل مع مكاتب ديال الاعتراف. وهذا الاعتراف غيولي يدوز ماكسيموم ما غاديش يفوت شهرين. دونك الا جات عن طريق المشغل هو اللي طلب لان خصو كيدير اتفاقيه مع داك المكتب الاجانب، هكا اللي هادشي اللي مكتوب اتفاقيه مع مكتب الاجانب باش يسميتو هما غيتكلفوا بداك الاعتراف، كيخلص لهم ديك 411. كنظن هذه داخله في الفيزا وفي هذا كنظن الله اعلم. المهم هادشي اللي كاتبين هنا، كاتبين بان هو كيتكلم مع مكتب الاجانب كيدير معهم واحد الاتفاق، وهما كيتكلفوا باش هما اللي كيراسلوا المكاتب ديال الاعتراف. انت كتصيفط الدوسي للمشغل، المشغل كيعطيه ليهم وهما كيتكلفوا، وما كتطولش اكثر من شهرين، يعني ما كيفوتش شهرين هذا الاعتراف هذا. دونك الوتيره اللي كان كيدير 6 شهور، وبالنسبه للناس اللي عندهم داكشي ديال لي زانفيرميي راه كاين اللي كتوصل له عام ونص عاد كيديروا الاعتراف. دابا ولا داكشي يعني ممكن الشرط هو ان المشغل هو اللي يدير هذا الشيء. دونك خص المشغل يكون كما كنقولها ونعاودها، المشغل يكون مقتنع بك كشخص، يقول هذا الشخص هو اللي غيناسب البلاصه عندي، دونك غادي يدير معك هذا المجهود. اما الا كنتي واحد ما بين الاف راه ما غاديش يسوق لك، غيشوف شكون اللي احسن منك باش يقول لك انا غنخسر فلوسي ونتواصل مع المكتب الاجانب وندير ونفعل مالي على حالتي. الا ما كنتيش فريمون كان اللي مجهد وقدرتي تقنعه، وهنا فين كيجي داك الاقناع. هادشي اش كنهضر على الواحد يوجد راسو بالنسبه لي زونتروتيان، بالنسبه بزاف ديال الحوايج. وهنا فين غادي يحصلوا صحاب البيع والشراء في لي كونطرا، هنا فين غادي يحصلوا يتقاضاو ليهم، لان هذاك اللي غادي يدبروا على الكونطرا باش يبيعوه ما غاديش يدير هادشي معاهم. دونك هنا فين كاينه القصه، هنا فين عواجت في الكوسه. وهذه احسن حاجه باش الواحد ملي غادي يطلع على دراعو. وهادشي كنت كنقول انا ديما، اللي بغى يطلع على دراعو، خلينا من داك التخابيق. كاينه واحد النقطه اخرى سولوا لي عليها شي ناس وقلتها، راه هضرت عليها في فيديوهات، ولكن غادي نعاود نقولها اليوم. هي قضيه الناس اللي عندهم مع الاي تي اللي كنتكلم الاي تي سي لا بروغراماسيون بور، يعني واحد اللي كيبروغرامي، ماشي اللي كيدير سكرتاريا ولا كي بحال سولوني شي وحدين قال لك كيخدم في البني بداكشي د لوطوكاد.
هذاك ماشي اي تي، ما كيتحسبش اي تي. الاي تي سي لا بروغراماسيون بور، كتكون فريمون ان بروغرامور. الوغ الاي تي الناس ديال لا بروغراماسيون ما كيطلبوش، ماشي ضروري يكون عنده واحد كيسميوها هذيك ريوت الحفله. الوغ صحاب الاي تي ما كيطلبوش، ماشي ضروري يكون عندهم ان ديبلوم، يعني يسوفي تكون عندهم الخبره على الاقل 3 سنين. يجيبوا من الادله الوراق مع الشركات انه خدم 3 سنين وهو كيبروغرامي وكيدير كيفعل. الو يمكن ليه يطلب فيزا ديال اللي يقلب على الخدمه، ولا يلقى شي واحد المشغل غيعطيو الفيزا واخا ما عندوش ديبلوم. من غير الانفورماتيك حتى شي شعبه، حتى شي تخصص ما كيعطيو ليه الفيزا بدون شهاده بدون ديبلوم. وهذه كنقولها وكنعاودها لان يوم يسولوني الناس وكنقول لهم الدبلوم كيكون عندي خبره، ولا بغى يديرني مدير وبغى يديرني هادي بغى لا سيدي راه كيطلبش داك الشيء اللي غادي دير تكون قاري وعندك واحد الشهاده ديالو ومعترف بها في المانيا. عاد غيعطيوك داك الشيء علاش دايرين هما هاد الهلاله كامله، وداير المركز ديال مكتب الاجانب، وغادي يعطيهم المشغل الوراق ديالك ويدير لك الاعتراف ويدير لك داك الشيء ويخلص عليك. هادشي كل ديرو غير باش يتفاداو، باش يحدوا من هاد القضيه ديال بنادم يجيهم بلا وراق. خص ضروري الدبلوم من غير مهنه الانفورماتيك. دونك هذه النقطه المهمه اللي الناس سولوني عليها. كاين واحد النقطه الثالثه اللي بغيت نتكلم عليها، وهي اللي فريمون يعني شنقول لك ضرتني في قلبي، كنحاول نسكت لان ما كنبغيش يجبد الصداع عليا، عارفهم غادي يبداو ياتاكيوني وداك الشيء. مي الناس اللي شراو لي كونطرا اتصلوا بيا، بزاف ديال الناس من هنا اللي جاو شراو دي كونطرا اتصلوا بيا وقعوا لهم مشاكل كبيره. يعني شنقول لكم، ملي كتشري ان كونطرا من عند شي وحدين، كاينين اللي مثلا كاين جوج ديال الانواع. كاين اللي كيقول لك غادي تخلصني وغادي دير لونتروتيان مع المشغل، فهمتيني، المشغل اللي عجبتيه غياخذك. مو هادو ماشي مشكله، لان علاش؟ انك انت كدير لونتروتيان المشغل كيختارك لان اقتنع بك. الا خلصتيهم على السيرفيس ديالهم، هذيك ماشي عيب، ماشي مشكله. المشكله كتوقع في هذاك اللي كيجيب كان كونطرا بلا ما دير لا اونتروتيان لا حتى حاجه، هاد الكونطرا تدفع به الفيزا. هنا فين كاين الخلل. علاش؟ لان هذاك اللي عطى لدوك الناس داك الكونطرا وهو ما كيعرفكش، هذاك راه ضربني بالكلام، هذاك ما مسوقش لسبب واحد، لان عنده شي حاجه في راسو، فهمتيني، عنده شي حاجه في راسو. يا اما واخد حتى هو الفلوس وما غاديش يدير لك تكوين مهني مزيان، يعني هذه الحاجه الاولى، او لا عنده شي خلل في داك التكوين اللي كيعطي، ومن الناس مابقاوش كيجيوه حتى واحد ما كيجي. ما ننساوش بان واحد القضيه راه مكتب الشغل، ملي مثلا الناس كيتشكاو من شي واحد شي مشغل، راه ما كيبقاوش يصيفطوا ليه الناس، يعني يتشكل الاول الثاني الثالث صافي ما يبقاوش يصيفطوا ليه الناس، دونك كيبقى عنده منين يدبر. هنا فين كاين المشكل. وبالنسبه اللي وقع لشي ناس اللي كانوا شراو كونطرا ب6 مليون. كاين نعطيكم حالات هكا بالزربه. الحاله الاولى، واحد الناس مشاو لواحد الاوتيل كانوا كيديروا داكشي ديال الطبخ، شراو كونطرا ب6 مليون. ملي مشاو تما كانوا شي جوج بهم على ما عاود لي السيد اللي كان خدام معاهم. اول حاجه داك الاوتيل جا مجلي واحد القريه صغيره ما كاين والو يعني. وهذاك المشغل داير معاهم في لو كونطرا 7 سوايع في النهار كيخدموا 9 سوايع في الدار، ما كيخلصوش على السوايع الزايده. كيتعامل معاهم خايب بزاف، كاع اكثر من القياس. علاش؟ حيت عارفهم جايين وباغيين يبقاو، كيف كيحنيو الراس، لان الا مشات تجرى عليهم ويوقع لهم مشاكل، وشوف يقلبوا على تكوين اخر واش يلقاو ولا ما يلقاوش، ولا ما لقاوش غادي يرجعوهم للمغرب. دونك يبقاو يحنيو الراس لدرجه ان هذا السيد هذا، هذه دابا غير حاله من الحالات، هذا السيد هذا شنو كيدير؟ كيمشي للجوطيه وكيتقضى دوك الطباصل والطاوات والمعالق وداكشي كله قديم كشتر داكشي، وكيجيبوا ليهم كيقولوا ملا غسلوهم، كيغسلوهم كيمشي يعاود فيهم البيع. يعني باش تعرفوا مقرد، فهمتيني، مقرد مزيان. وخصو بنادم اللي حرت عليه، حيت الا جاب الماني غادي يدور فيها يقول لي دابا واش انا جاي نغسل لك هادشي باش تعاود فيه البيع، ولا انا جاي نتعلم ندير التكوين في الطبخ ولا نتعلم. دونك هذه المشكله، هذه الحاله الاولى. وساكنوا عندي بقاو كيدازوا حاولوا يقلبوا. اوكي ما تواصلوش معايا هاد الجوج هادو، تواصلوا معنا واحد السيد اللي كان معاهم. اما اللي تواصلوا معانا ديما راه كنعطيهم البلايص فين كاينه التكوينات، كنعطيهم لي زادريس، كنعطيهم بزاف ديال الحوايج باش يقدروا يقلبوا يعني الا لقاو شي حاجه.
كاين حالات اخرين بحال حتى هو مشى واحد لوطيل حتى هو مجلي. قال لي الطوبيس كيجي تقريبا شي مره في الساعه، وبالليل ما كيبقاش الطوبيس، وهو ملي كيسالي خدمه ما كيلقى باش يمشي للمدينه لان القريه ما فيها حتى شي سوبر مارشي صغيره، فيها شي ديال قلال وداك اللوطيل، وكيبغي يمشي يتقضى صافي خصو مره في السيمانه ملي يكون عنده داك النهار خاوي يمشي يتقضى فيه ويرجع، والا ما عنده ما ياكل. فهمتيني هاد الحاله هذه حتى هي. وهنا فين كتشوف عاوتاني هاد اللوطيل هذا ما كيجي حتى شي واحد يدير فيه التكوين، داكشي علاش هو كيقبل باي واحد يجيه كيقولوا ليه راه حنا ندبروا ليك نصيفطوا لك السي في ديالو، كيشوف لك غا صيفطوا ليه المول لان ما عندوش. حيت واحد القضيه خصكم تعرفوها مهمه بزاف بزاف، ان هذاك المشغل اللي غيدير لك التكوين راه بالنسبه ليه انت راه واحد السيد اللي غيتقام عليه رخيص، لان كون خدم شي واحد ديك الساعات اللي كتخدمو انت غادي يخلصو اكثر منك. واحد ما انا كدير التكوين كيخلصك قليل، دونك هو رابح معك، انت كتعلم وتخدم وكدير الخدمه ديال الناس يعني عاديه وكيخلصك قل، دونك هو رابح معك 500%. دونك هنا فاش هذا السيد هذا ملي كيكون محتاج اللي يخدم ليه وكيجيب داك اللي ما كيبغيوش يجيو عنده الناس حيت مجلي ما عندوش فين يسكنوا، ما عندوش فين هذه، اولا مثلا بحال واحد اخر حتى هو كيدير التكوين في هذا واحد لوطيل ديال هادشي ديال الطبخ، وسميتو خصو باش يمشي للمدرسه خصو ساعه ونص ديال الطريق باش يمشي للمدرسه باش يقرا، يعني يومين ديال القرايه في السيمانه كيضرب ساعه ونص ديال الطريق مشي ساعه ونص رجع، يعني بعيده بزاف، يعني الطوبيس والتران والروينه وغالي الترونسبور. هنا كاين عاوتاني حاله اخرى ديال واحد اللي جا حتى هو غير مع لا وصل مشى عند المشغل قال لي ما بغيتش نخدمك ويجري عليه، فهمتيني، قال لي ما نخدمكش وصافي صافطو ناضو دبروا ليه على شي حاجه في رعايه المسنين. السيد ما عندوش مع رعايه المسنين، ودابا يلي اوبليجي باش يبقى تماك والا خصو يرجع للمغرب. دونك دابا راه كيدير رعايه المسنين، فهمتيني، يعني تكوين رعايه المسنين، وحتى داك التكوين ديال رعايه المسنين كتلقى يعني واحد الشركه اللي عيانه داكشي ما كيبغوش يمشيو ليها الناس. كما قلت لكم راه مكتب الشغل ما كيصيفط ليهمش، من الناس كيتشكاو ما كيبقاش يصيفط لهم، كيولي خصهم شي حد اخر اللي يحرتوا عليه. دونك هنا فين كاين الخلل. وبزاف ديال الحالات، واحد السيده مشات دارت خدات كونطرا ديال رعايه المسنين ما فراسها ما يتعاود كيدير الخدمه شنو كاين. النهار الاول دخلات خرجت كتقيه ما عاودات شرعت ليهم، بقات كداوز باش تقلب على خدمه اخرى، واحده اخرى 4 ايام وهي مريضه من بعد ما شافت داك الشيء، لان ما شرحوش لهم اشنو كينتظرهم في داك الشيء ديال رعايه المسنين، فهمتيني. هنا فين كاين المشكله، كيجي كيبيع لك 6 مليون سير الله يعاونك ماشي شغلي، انت كتجي كتحصل هنا دبر راسك صافي، اللي بيني وبينك بيع والشراء. عطيتيني سالين هذا المشكل. داكشي اش كنقول لكم، حضروا راسكم اللي غادي يجيب لك كونطرا وكدير ان اونتروتيان مع المشغل وداك الشيء وتقتنع بك وداك الشيء تبارك الله. ما واحد اللي غيجيب لك بعينيك مغمضين وما كاين لا اونتري حتى حاجه، عرف داك المشغل راه كاين شي خلل تما، كاين شي مشكل. المهم كنشكركم على المشاهده، والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.